السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقول لكم ازاي هنعمل السبانخ. هنجيب ربطتين سبانخ ل4 أفراد، ربطتين، ربطة واحدة ل2 فردين، بصلتين كبار قد دول أو بصلة كبيرة، نص كيلو طماطم، وشبت وكزبرة. شبت وكزبرة لازم أتأكد إنها كزبرة مش بقدونس عشان هتبوظ الأكلة، والشبت الشبت هنبشر البصل بالناحية التخينة زي ما انتوا شايفين كده، وهنروح نشوحه. هنشوحه في معلقة سمنة، ماشي. والطماطم هناخد نص كيلو كده، وهنروح نضربها في الخلاط. تمام. بعد كده هنشوف هنعمل ايه في السبانخ. هنقطعها ازاي بالطريقة دي. نقطع بس الجزء ده اللي هو الايه، الجذور بتاعته السبانخ بس. تمام. بعد كده زي تقطيع بقى كده، هناخده كده الجزء ده زي تقطيع. هنقطع كده. طبعا لازم توم، لازم توم. شايفين 2 سنتي زي ما انتوا شايفين اهو، 2 سنتي كده لحد ما نخلص. البصل هنحط عليه معلقتين هيتحمر، وبعدين هنحط فيه كويس، هيتعمل كويس، وبعدين هنحط فيه حطينا هنسيبهم مع بعض 5 دقايق. قطعنا السبانخ اهو. هنقطع البقدونس والكزبره والشبت بنفس الطريقه، مفيش بقدونس نقطعها بنفس الطريقه اهي، سنتي ونص. هنحط فيه الشبت والكزبره، هتحط في الاخر خالص. الشبت في الكزبره هتحط في الاخر خالص. توم هنستعمل 5 فصوص توم، هنقطعها تقطيع مش دق، ونحطها في اخر 5 دقايق. الشبت والكزبره والثوم هنحطه في اخر 5 دقايق. ممكن نحط معلقه رز او فريك. اهو قطعته حلقات مع الشبت والكزبره، ده يتحط في او اخر 5 دقايق. بقى هنهديها لمده نص ساعه. السبانخ اهي بعد نص ساعه بالظبط. اللي هنعمله في الاخر هنحط شبت وكزبره، شبت وكزبره وثوم، شبت وكزبره وثوم. الثوم اللي احنا قطعناه مش دقيناه. تمام. بس وهيقعد كمان 10 دقايق كمان مع بعضهم. بس اخر حاجه هنحط الفاين فودز. انا حطيت فاين فودز مكعب 1 أو 2. وبعد كده برضو هنحط معلقه رز طبخ او رز مطبوخ عندي من امبارح او رز سليم، بس معلقه واحده بس زي ما انتم شايفين كده، او ابسط رز صغيره. ممكن احط بدله الفريك، معلقه صغيره فريك، معلقه قد دي بالظبط صغيره فريك، او حمص. حفظ الطماطم وهي بتغلي كده مش هنطفي عليها البوتاجاز، مش هنطفي عليها البوتاجاز زي طريقة حفظ أي حاجة. ومن الحلة على الايه، على البطرمان عادي تغلي اهي، ما طفتش عليها. دي طريقة تعقيم البطرمانات من غير ما انشفها ولا اي حاجة، بس تكون يعني ما فيهاش ميه.
لحد الاخر، وبعدين هقفلها بغطا محكم. لازم غطا محكم، لو غطا بينفس طبعا مش هتستحمل معانا اسبوع وهتبوظ. لازم اتاكد ان الغطا محكم. هخزنها في الفريزر، هقلل شويه، هخزنها في الفريزر وهقفل عليها كويس وهي سخنه. وهي سخنه ما تسيبهاش تبرد، وهي سخنه ما تسيبهاش لحظه. تمام اهي كده حفظنا الايه الطماطم. هنجيب برطمان تاني، تمام. نجيب برطمان تاني وهنحط فيه الطماطم دي وهي بتغلي، يعني للاخر. وهكذا اي طبخه هحفظه بنفس الطريقه. اي طبخه هحفظه بنفس الطريقه. هقول لكم كده كتير لان